السلام عليكم المشاهدين ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى يا رب تكونوا في الصحة جيدة. جيتكم اليوم بواحد الفيديو روعه هنايا في الملاليين، في واحد المنطقة تماك ديال النباتية. كما كتشوفوا معايا هنايا داك الشيء زوين تبارك الله، اللهم ما شاء الله اللهم بارك. عندهم المحابق موجودين، الورد وداك الشيء، علاش ما فتشتي داخل المنزل خارج المنزل. زعما الصراحة الله الحديقة داك الشيء كيتعدل، داك الشيء زوين، الورد داك النباتية كلشي مزيوان. كما كتشوفوا معايا هنايا كيتواجد في جهة في الملاليين. انتم غادي تشوفوا ان شاء الله حتى نهاية الفيديو، غنوريكم البلاصة بالضبط والسميه بالضبط ان شاء الله يا ربي. اللي بغى شي حاجة يجي لهنا ويتقضى، النباتية كلشي علاش ما فتشتي كلشي موجود تبارك الله عليهم. خليكم مع الفيديو. اللي قلت لكم ها هو الشارع معروف الملاليين، ها السمية المحل، ها ال numéro، كلشي واضح صراحة. الله النباتية داكشي عندهم زوين ما شاء الله اللهم بارك. الثمن كل حاجة والاثمنه ديالها، مطعم معروف كلشي كيعرفو ما شاء الله. انا غير جبت شي محابق من عنده، قلت انا نشارك معكم هذا الفيديو هذا ما نضيعوش، نشاركو معكم. تبارك الله عليكم والسلام عليكم الى الفيديو الجديد ان شاء الله يا رب. الله يعاونكم.